السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال استعداد الامتحان. في الدرس ديال لي فاكتور كليماتيك et leur influence sur la répartition des êtres vivants. دونك عندنا التمرين هذا غنحاول انني نجاوب عليه كالعادة، والاجوبة تلقاوهم في لاباج فيسبوك او بيان في الانستغرام. اذا au Maroc le chien vert est la première essence forestière par sa surface de 1 million de hectares, 1 مليون ديال الهكتار، et par sa production en bois de fou. يعني كتنتج، يعني هذا البلوط الأخضر هو المظهر الغابوي اللي يسود في المغرب وكيغطي واحد المساحة ديال 1 مليون هكتار تقريبا، وكينتج لينا كذلك مهم في المغرب بالنسبة للإنتاجية ديال الحطب ديال العافية. Par ailleurs, ses rôles écologiques et socio-économiques sont partout très importants. يعني عنده دور إيكولوجي واقتصادي كذلك، اجتماعي واقتصادي جد مهم. Dans le but d'étudier les facteurs qui agissent sur la répartition de cet arbre، يعني بهدف دراسة العوامل التي تؤثر على التوزيع ديال هاد الشجرة، كنقصدو هاد البلوطي في اللين. on propose les données suivantes، يعني غيعطيني دي دوني دي زيتيد اكسيتيرا. donc la première étude ou bien les premières données قال لك le chien vert est présenté dans les 4 régions، كاين في الشاون ياك، وكاين في ازرو، وكاين في والماس، وكاين في كتامة بلاد العشبة الطبية. دونك عطاني هنا l'altitude de chaque cité ou bien chaque ville، شاون وزرو والماس. الى لاحظتوا هنا تقريبا العلو بين زرو والماس تقريبا بحال كتامة عالية عليهم شوية، والشاون 630. يعني هاد الشجرة كتعيش من 630 حتى 1500 ما يهمش. الوغ هنا عطاك لا ناتور دو سول، بحال الا هاد لالتيتود بيدوخك به، ولكن هو راه كاين، ولكن الاساسي هنا هو لا ناتور دو سول. الا لاحظتوا هنا ان الشاون فيها الشين فيغت و لو سول ديالها كالكير، و في ازرو لو سول ديالها كالكير دولوميت، وفي والماس شيست غرانيت، وفي كتامة كالكير غري. يعني هاد لو شين فيغت كيعيش في تربات مختلفة الشكل. يعني التربة ما كتأثرش على التوزيع ديال هاد، ما كيهتمش بالتربة، فهمنا؟ التوزيع ديال هاد النبتة هادي ما متعلقش بالتربة. بحال داك لو سيدغ، غتكونوا درت واحد المثال ديال السيدغ، يقدر شجرة الصنوبر في القسم. Après le document 1, que peut déduire à propos des facteurs qui agissent sur la répartition du chien vert. دونك قالك ما هي العوامل ولا ماذا يمكنك أن تستخلص بشأن العوامل التي تؤثر على توزيع هذا النبتة هذه. ألوغ شنو غتقولي الجواب اللي اقترحته أنا؟ D'après le tableau, je constate que le chien vert il pousse sur tous les types du sol، donc n'est pas influencé par la nature du sol، حيت كاينوض هنا بزاف ديال الأنواع ديال لي سول، donc n'est pas influencé par la nature du sol ou bien par les facteurs hydrophiques, mais on peut dire qu'il est influencé par les facteurs climatiques, ou bien mais il est influencé par autres facteurs climatiques. C'est bon؟ هذه إجابة مقترحة، وممكن تدخل حتى l'altitude في هذاك. أن je constate que le chien vert il vit dans les régions d'altitude qui varie entre 630 et 1520 et dans des sols de différents types. Donc on peut dire que le chien vert il n'influence pas par la nature du sol, mais il est influencé par autres facteurs. ممكن تقول هكا انت اجتهد. دونك ليتيد الثانية عطاني جوج د البلايص، عطاني والماس، عطاني لي دوني كليماتيك ديالها، بريسيبيتاسيون، لا تمبيراتور مويان، لا فالور ماكسيمال لا تمبيراتور و لا فالور مينيمال، وعطاني خريبكا. شنو الفرق بين هاد جوج المدن؟ والماس شفناه في داك الطابلو اللي داز،
يعني ان والماس في هذاك كيعيش في ديك لو شينفي، مي خريبكا ما فيهاش، خريبكا جديده ما فيهاش. دونك لا كيستيون عطاني هنا، انتبهوا الشباب لهنا، عندك من سبتمبر ما باديش من جونفي. الوغ فاش تبيت هاد شي حاجه ديما قلب هنا، هذا بادي من سبتمبر. دونك سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر جوان جونفي فيفري مارس افريل. المهم دائما كنبداو من جونفي. عطا لكم الاستاذ من جونفي هنا راه مزيان، دار لكم بحال هكا ما مقادينش شهورا، دائما كتقلب على الشهر الاول، جونفي شهر واحد شهر جوج شهر ثلاثة اكسيتيرا. تفهمنا؟ دونك اش قالك انا؟ قالك غياليزي لو دياغرام امبروتيرميك دو لا ستاسيون والماس، يعني غتقاد ديال لا ستاسيون والماس، اي ديتيرميني لا بيريود دو سيشخيس، وغتحدد لا بيريود دو سيشخيس. نتوما كاملين كتعرفوا الدياغرام امبروتيرميك، كديروا هنا اش كديروا هنا، عشرت لي في الدرس، كديروا هنا لا طومبيراتور، وكديروا هنا لي بريسيبيتاسيون، يعني كترسم واحد هذاك كدير لي بريسيبيتاسيون، وفي هاد محور الافاصيل كدير الشهور. ولكن دائما خصك تبدا بجونفيي، كتشوف شحال فيه مثلا في الحراره كتاخد هادي وهادي. فهمنا؟ وغير واحد المساله، الا بديتي هنا ب10 خصك هنا تبدا ب20. فهمنا؟ حيت بي ايكال دو تي سي بون. المهم غتخرج لك الحراره بحال هكا غاديه طالعه وهابطه، وغتخرج لك البريسيبيتاسيون هكا سي بون، تخرج لك بحال هكا تقريبا. باش تخرج البيريود دو سيشخيس كتمشي لهاد لي بوين دانترسيكسيون، كدير واحد البروجيكسيون ياك، بروجيكسيون هنا، وكتحسب شحال من شهر كاين هنا، واحد جوج ثلاثة أربعة، راه درتوه في القسم. دونك أنا ما هذا راه ما مضبوطش، المهم تقريبي. دونك لا بيريود دو سيشخيس دو والماس اي 4 موا، il ديغي 4 موا، وممكن تزيد يعني الا لقيتيها هنا في ماي وبيان جوان، تا الموا سبتمبر، ولا تا الموا اوت، ولا تا الموا جويي، المهم الشهور اللي لقيتيهم سي بون. هذا هو الجواب ديال هذا. حاولوا تقادوه نتوما في ورق مليمتري، واللي قادو يديروا في التعليق يستافدوا الاخرين. كالكيلي لو كوسيون امبروتيرميك دي دو ستاسيون خريبكا et والماس بوي ديسيني à quel étage bioclimatique appartiennent ces deux stations. Alors هنا الكوسيون امبروتيرميك هو داك كي، فهمنا؟ داك كي غتحسبوه. دونك اول حاجه باش نحسبوا داك كي، نشوف واش عندنا فين نكتبو هنا مزيان. دونك اول حاجه قبل ما نمشي لهنا غنرجعو، باش كل ستاسيون خصك تخرج ليها لي دوني، حيت ما عطاكمش هنا لي دوني مفرقين. دونك الوغ الى والماس نبداو بوالماس ولا نبداو بخريبكا بحال بحال. دونك نبداو بوالماس اللي كاينه الفوق. بالنسبه لوالماس خصك تخرج الكغون ام، يعني لا طومبيراتور ماكسيمال، اي لو بتي تيم. هاد الكغون ام شناهي؟ انتبه مزيان الشباب، هادو راه مهمين. هاد الكغون ام كتقلب هنا، كتمشي لهاد ام، كتقلب على اكبر ام في هاد الكبيرات. اكبر وحده هنا هي 30.6 سي بون. اكبر وحده هنا هي 30.6 سي بون. هاد بتيتيم كتقلب على اصغر وحده هنا، اصغر وحده هنا تمشي الام صغيره. عندكم شي واحد يمشي يقلب في هذه، كنقلبوا في هاد لي دو زيم، غرون تيم بتي تيم. كنقلب على اصغر وحده يقدر هذه هي 0.9، يعني اقل فالو هي 0.9. باش تستعملها في الكوسيون بلوفيومتريك كتزيدها هذه باش بالسلسيوس سي بون، كتزيدها 273، وكتزيد لها هذه حتى هي 273. شحال غتولي عندك هاد كرون ام؟ غتولي عندك هاد كرون ام 303.6، وهاد البتيتيم غتولي عندك 273.9. هادو بالكيلفن بكا، الوحدة ديالهم كا، ولكن هاد 30 وهاد 0.9 بالدوغري سلسيوس. تفهمنا؟ بالسلسيوس مزيان. من بعد ما حسبتي هاد كرون ام بتيتيم كتخصك البريسيبيتاسيون انيول بي ا. هاد البريسيبيتاسيون انيول اش كتساوي؟ كتساوي لونسومبل
دي بريسيبيتاسيون من لو موا ان تال لو موا 12. فهمنا؟ تال شهر 12. يعني ببساطة هي ماذا؟ غتجي لهنا الوالماس، غتجمع 32، غتزيد هاد 121، غتزيد هاد 165، غتزيد هاد 160، غتزيد هاد 10 15، يعني جميع هاد لي فالو غتجمعو ياك، وغتكتب شحال غتلقى. نشوف واش حسبت. فوالا انا ديجا حسبت. دونك غتلقى 1111 1.7، غتلقى 1111.7. اذا هادو هما لي بارامتر لي غيخصك باش تحسب داك الكوسيون امبروتيرميك. الكوسيون امبروتيرميك، الوغ اش غيولي عندي الكوسيون امبروتيرميك في هاد الحاله؟ كي باردون، خاصني فين نكتب. كي غادي نحسبو لكم انا ديريكت. كي اللي كيساوي ماذا؟ كيساوي 1000 ياك، نضربها فاش؟ نضربها في بي ا على غرون تيم بليس بتي تيم ديفيزي سيغ 2. كنتمنى يكون هادشي كيبان. عامل غرون تيم موان بتي تيم. هادي هي لا ريغل، العلاقة. إلا حسبتي بهاد القاعدة هادي خصك تلقى أن كي كيساوي ديال والماس، كي ديال والماس كيساوي، نشوف واش حسبت. كي ديال والماس غيكون كيساوي 129.3. 129.63. من بعد اش كدير؟ من بعد ما حسبتي هاد الكوسيون امبروتيرميك ديال ستاسيون والماس، غتعاود نفس الخدمه الاخرى. بوي ديسينيي ليطاج بيوكليماتيك، ليطاج بيوكليماتيك ديال والماس. عقلوا على هاد 129.63 وغنهزو هاد 0.9. ما كنهزوش هاد ام بالسيلسيوس، كنهزوها بالدرجه وكنجيو لهنا. دونك كنجيو لهاد الدياغرام هذا، كنقلب على كي كنجي كنحطها هنا 129 غتكون تقريبا هنا ياك، والحراره قلنا 0.9 تقريبا هنا، وكندير الاسقاط. الا درتي الاسقاط ديالك تتحط المسطره وكدير واحد الاسقاط باش تلقي هاد لي دو بوين. فهمنا؟ هاد النقطه مع هاد النقطه غادي يتلاقاو هنا. دونك هاد البوين هادي هي ديال والماس. دونك ليطاج بيوكليماتيك ديال لا فيل والماس هي اون كليما، ou bien le climat de Walmes est un climat humide ou bien étage humide avec un hiver frais. شتاء معتدل ولا شتاء معتدل. فهمنا؟ دونك في يعني ليطاج humide avec un hiver frais. بالنسبة للمدينة الأخرى اللي هي خريبكا نفس الحاجة. غدير غتمشي غتحدد غرون تيم ديال خريبكا، غتقلب على أكبر ام كبيرة تما، غتلقاها هي 36.5. غتزيدها 273 باش تحولها لاش؟ باش تحولها لكيلفن، غتعطيك 309.5. دونك هادي لا فالو غرونت ام. غنمشي نحدد بتي تيم الا قلبتي في خريبكا غتلقاها هي 5.1 اقل درجه. فهمنا؟ لا تومبيراتور لو بلي فيبل بليس 273 ايغال، الا حسبتي هادي غتساوي 278.1 بطبيعه الحال. تالي حاجه خرجتي غرون ام و بتي تيم، خاصك بريسيبيتاسيون انيول باردون بي ا. بريسيبيتاسيون انيول غتجمع دوك لي فالور 3.5 غتزيدها سيدي 14.3 يعني ديال داك 12 شهر. فهمنا؟ غتجمعهم وفي الاخر غتلقى 294 باردون هادي 9
294 باردون 249 ماشي هكا 249.4 مليمتر. هادو هما لي بريسيبيتاسيون انيل. غتجي غتعوض في العلاقة ديال كي كنعرفو ان كي اش كتساوي 1000 مضروبة فاش في البريسيبيتاسيون انيل ديفيزي في غران تيم بليس بتي تيم divisé sur 2 facteur de grand team moins petit team. دونك الخطأ اللي كديروه الشباب هو كتمشيو كتبداو تحسبوا كلشي بخطرة. هنا ما تمشيش تحسب كلشي بخطرة، غتمشي تحسب هو الاول هادي بوحدها، شوف شحال غتعطيك. دونك حسب هادي بوحدها وحسب هادي بوحدها، قول اون غران تيم بليس بتي تيم وعوضها وشوف، وعوض هادي بوحدها وحسب، تحسب كلشي. على العموم انا غنحط لكم يعني تعويض. غتكون 1000 مضروبة في بي ان، ياك بي ان هي 200 باردون، 1000 مضروبة بي ان نعوضوها هي 249.4 نقسموها على ماذا غران تيم بالكيلفن اللي هي 309.5، غنزيدوها 200 بتي تيم اللي هي 278.1 وغنقسمو كلشي هاد الخير على جوج سي بون، وغنضربوها في غران ام اللي هي 309.5 ناقص 278.1. إلا حسبتي كلشي غتلقى في الاخر شحال 27.03. سي بون، هادي هي الكوسيون بلوفيوميتريك. غتمشي تقلب على 27 هنا تقريبا 25 26 27 غتكون هنا ياك. والحرارة الدنيا ما غناخدش هادي، غناخدها بالسيلسيوس اللي هي 5.1 تقريبا هنا. الا درتي الاسقاط مع هادي تجيك هاد البوان دانترسيكسيون هي ديال خريبكا. دونك ليتاج بيوكليماتيك دو خريبكا اي اريد يعني جافة افيك ان ايفير طومبيري. سي بون، هاني خرجت ليتاج بيوكليماتيك ديال خريبكا. لا كيستيون الاخرى غنرجعو نشوفو لا كيستيون. دونك جاوبنا على هاد السؤال الثالث. قالك ديدوير ليكزيجونس كليماتيك دو شينفير. اشنو قلنا؟ يعني شنو هما باش يكون عندنا هاد النبتة ولا هاد الشجرة هادي، شنو هما الظروف اللي كتبغيهم. يعني ممكن تقول يا ودي لو شينفير بوس دون لي ستاسيون كي كاركتيريزي باغ ان كليما ايميد افيك ان هيفير فري. هادو سي سون دي كاركتيرستيك ديال والماس، حيت والماس فيها الشينفير. دونك غتقول ممكن تقول هذا الجواب ان لو شينفير بوس دون لي ستاسيون caractérisé par un climat humide avec un hiver ou bien un hiver frais. دونك تاني لهنا كنكونو سالينا هاد التمرين. نتمنى نكون فدتكم وبالتوفيق ان شاء الله، وشكرا على المتابعة.